سلام، اليوم on se retrouve pour la recette ديال بسيطلة د الحوت زوينة ومغربية لذيذة. دونك هاد لو بلا كلشي تيخلع لكم عليه الوغ كو ساهل بزاف. كنحتاجو بيان سور الحوت، شعريه ديال شينوا، انا هنا درت ديال الروز، ورقه البسطيله، وبيان سور باش غنديرو شرموله هي باش كنبداو. كتاخدو غير قليب ديال حويمضه مصيره، عصير ديال الحامض، قزبور، معدنوس، شويه ديال الخرقوم، مليحه، الابزار، شويه ما محكوكه ولا اون بودر، شويه ديال الزعتر، شويه ديال التحميره، شويه ديال الكمون، شويه ديال السكينجبير، شويه ديال الفلفله حاره، شويه ديال الهريسه، شويه ديال زويته بلديه، اي بيان سور ان بو دو صوجا. كتخلطوا هاد لي زيليمون كاملين مع بعضياتهم، والا بانوا لكم مازالين قاصحين كتديليوهم بعصير ديال الحامض، وكنزيدوا عليهم لو كولي دو طوماط ولا مطيشه ديال الحك. اول حاجه كنبداو بها هو الحوت ديالكم، كديروا له لا ماريناد وكتخشيوه في الفران ضروري يطيب اون بابيوت، وما طيبوش بزاف حيت راكم عارفين الحوت دغيا كيبس وما كيبقاش جوتو. دونك اونتر طون ملي يكون الحوت كيطيب في الفران ماكسيموم واحد 15 مينوت على 180 دوغري، كنقيو لي كروفيت. انا هاد لي كروفيت كانت ماشي شويه قويه، حيت كما كتشوفوا ملي كنقصرهم ما كيبقى فيهم فريمون والو. دونك زدت عليهم دي كروفيت غريز، دي غامباز غريز شي شويه كبيبرين باش يجيو باينين. كنديروا ليهم لا ماريناد وكنخليوهم دو كوتي. من بعد غندوز للكالامار اللي كنقطع على جوج انواع، كندير طريفات صغيورين وطريفات شي شويه كبيبرين عليهم باش يجيو باينين في البسيطله. وتا هو غادي نديروا له لا ميم ماريناد، غندوزو للطياب ديالهم جوج بهم. دونك كديروا لا ماريناد في الكالامار. هاد الشرموله خصكم تستعملوها لكلشي. كنديروا النص كنمارينيو به في الطياب الحوت، والنص الاخر كنستعملوه مع شعريه الشينوا. دونك بجوج بهم الكالامار والكروفيت كيطيبوا ماكسيموم واحد 6 دقائق في فوق البوطه، لانه الكالامار الا فات فيه الطياب كيولي قاصح بحال الكاوتشو. بيان سور ضروري كتقطروه، وداك لو جو ديالو غنستعملوه فواحد الحاجه ما نضيعوش بيان سور. اي ضروري خصو يتقطر سينو غيخسر لنا الورقه ديال البسيطله. دونك كنقطروه. كتقطعوا زوينات خضر الا عندكم بيان سور مقطعين بلا ما ديروا الخدمه معاوده. خذوا هذوك اللي مقطعين، وشامبينيون ديال لي بواط دو كونسيرف. هذاك الراس ديال لي كروفيت درتهم فوق البوطه مع شي شويه ديال الماء ومليحه، وهو اللي درت فيه الشعريه ديالي تلق راسها بلا ما ديروا زعما بلا ما نضيعوهم. اون ميم طون كيجيو شاربين المذاق ديال الحوت. زدت عليهم شي شويه ديال الماء دافي، وميم با واحد 5 دقائق كنقطروهم. هذاك لو جو ديال الكروفيت والكالامار هو اللي درت فيه لي شامبينيون نوار يتيدغاطاو. كيعجبني سبحان الله نشوف هذا المنظر ماجيك. دونك كتخليهم حتى هما واحد 5 ديال الدقائق حتى كيغونفليو مزيان وكيوليو كبيبرين، وكديروهم يقطروا. دونك كلشي خصو يتقطر. انا ما عنديش الحكاكه، مي اون ميم طون من الاحسن ديروا طريفات ديال الفرomاج، فروماج روج ولا لي مونطال ولا شنو ما كان عندكم كبيبرين باش يجيو باينين. من بعد كنقطعوا بمقيس الشعريه ديالنا، بيان سور غنكونوا قطرناها قبل. ومنين كنخرجوا الحوت من الفران كنقيوه ايفيدامون. دونك الحوت فريمون تقدروا ديروا اي حوت عندكم ولا اي حوت بغيتو، المهم انه تكون هبيره وما يكونوش فيه لي زاغيط بزاف. وملي تكونوا كتنقيوه ردوا البال مع الشوك ومع الجلده. بيان سور ما غاديش نديرو جلده. دونك كنقي الحوت مزيان مزيان وكيكون فريمون داخله فيه لا ماريناد. ومن بعد كناخذوا الشعريه ديال الشينوا، كناخذوا النص ديال الشرموله اللي خلينا، لي شامبينيون ديال لي بواط دو كونسيرف قسمتهم على جوج حيت كانوا كبابرين، لي كروفيت، الكالامار، لي شامبينيون نوار نسيت ما نقطعهم، ضروري خصكم تقطعوهم سينو غادي يجيو انورم. دونك من بعد كتزيدوا الحوت، النص ديالو فان لي دو تير ديالو، ثلثين كتزيدوه مع. وهنايا كان عندي صومون فيميغي زايد زدتو شي شويه. كتخلطوا هادشي كامل وكتخليو الثلث ديال داك الحوت اللي عندكم باش نزوقوا به من الفوق. من بعد كتذوبوا شويه ديال الزبيده، زبيده مع شي شويه ديال الزبيته روميه باش غادي ندهنوا بها الورقه ديال البسطيله، ضروري باش كتجي لذيذه وما كتهرسش. سورتو هذه راكم عارفين ملي كتكون في غران سيرفاس. دونك كتايطاليوها بهذه الطريقه كما كنوريكم. الورقه ديال البسطيله في المول ديالكم، انا كان عندي مول كاري دونك راكم عارفين زعما جو في افيك لي مويان اللي عندي. ومن بعد كديروا الفرomاج من الفوق، تقدروا تخلطوه لداخل. اي داك الحوت اللي خلينا كنزيدوه في التالي من الفوق. من بعد كتبداو تشدوا الورقه ديال البسطيله وكتلصقوهم بصفر ديال البيضه.
كيما كتشوفوا كنحاول نلصقهم مزيان وكتغطيو كلشي. هنا vous pouvez improviser، المهم هو انكم تسدوا فريمون مزيان البسيطله باش ما تحلش في الفران. هنا انا بما انه كان عندي ان مول كاري خربقات هكا باش تقاد لا فورم. تقدروا ديروا زعما اللي بغيتو، مي من الاحسن ديروا ان مول مدور. انا ما كانش عندي. اي بيان سور من فوق كلشي كديروا بان بانسو ماشي بيديداتكم، انا حيت ما عنديش سفرد البيض. كديروا البسيط لاطيب فريمون على 160 درجه 30 دقيقه، ومن بعد في ديك 10 دقائق التالين كتزيدوا هاد هكا غير للتزيين ورقه ديال البسطيله مع الفرomage وبيان سور من الفوق شي شويه ديال الحامض ودي كروفيت. دونك اللي بغيت نقول لكم هو لا كويسون ديال البسطيله كطيب على الاقل واحد 30 دقيقه على عافيه قليله ولا باش ما تحرقش الورقه. اي فوالا، بالصحه والراحه. جيسبر تجربوا ان شاء الله. بيزو.